عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحه جيده ان شاء الله. ومرحبا بكم في قناتي لا باتيسري دو ميا. سكيدا وما ننساش نرحب باللي بزابوني جدد. وثاني ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا رنات الجرس باش يوصلكم كامل جديد. اليوم بطبيعه الحال راح ندير معكم المخاخ بمكونات جد بسيطه ومتوفرين في كامل البيت. راح نبداو بالمقادير. هنايا عندي 3 كيلات فرينه، وعندي كيله زبده ماشي معمره، وعندي هنايا كميه صغيره نتاع الزهر، وعندي فانيليا، وهنايا الماء باش نطم العجينه نتاعي. وما ننساوش دائما رشه الملح. هنايا دوك جبت ريسيبيون راح نحط 3 كيلات نتاع فرينه قلنا. فوالا، وانتوما باي كيل تستعملوا تكملوا به كامل المقادير. كما قلت لكم انا كيلت بهاد لي بوكو برك. فوالا، وهنايا قلنا كيله ماشي معمره نتاع زبده، وفانيليا، وراح نزيد رشه نتاع ملح، وهنا راح نحط كميه صغيره نتاع الزهر. تقدروا تطموها بالزهر فقط ولا بالماء كما تحبوا. هنايا راح نبدا نخلط العجين، والعجين ما لازمش يكون جاري بزاف، لازم تكون العجينه متماسكه باش تقدروا تفاصونيو المخاخ نتاعكم. فوالا، راح يجيو بزاف بنان ويجيو مقرمشين ملاحه للسهرات، ولا هكا تكون عندك باغ اكزومبل خطبه راح تحطي تي، هذا يمشي معاه ويجي خفيف بزاف. فوالا، دوك راح نبدا نبل لاباط بالماء كما قلت لكم. تحطوا بشويه وتشوفوا لا تيكستور نتاع لاباط نتاعكم. كما قلت لكم لازم العجينه تكون متماسكه ماشي جاريه. نزيدها شويه. يعني مكوناتها بسيطه بزاف، تقدر يكونوا هذيك العشوه جايينك دي زانفيتي تحضريها تمتم، ولا تصدري المخاخ نتاعك من قبل وتعسليهم وتخبيهم دو كوتي، وكي يعودوا جايين تفرسيهم هكا باش ما يرطابولكش. نزيد كميه خلاف، نتوما روحوا معها غير بشويه هكا باش ما تجري لكمش. فوالا، العجينه فوق بون دو طرافاي. ونخليوها شويه تريح باش كي نديروها بالاباري ولا نعودو نقصو فيها ما راحش تولي، باش دوك الحبيبات ما يجيوناش مكمشين. ميم لاباط كي نطرحوها وهي ما تكونش مرتاحه راح تتكمش ترجع، كل ما نطرحوها راح ترجع وتعذبنا في الخدمه. فوالا، العجينه اللي تحصلت عليها طريه حاكمه روحها ما تكونش جاريه. دوك راح نحط العجينه نتاعي تريح شويه ونبدا مباشره في تشكيلها. ودرك راح نبدا في تشكيل المخاخ.
هنايا لازم يكونوا عندك لي سيجار هادو. فوالا. وانا عندي الفارينه باش نرش العجينه، بيان سور لا غوليت باش تقص والحلال. هنايا راح ناخد بالكميه. فوالا نغطي باش ما تشيحليش. فوالا نرش شويه تاع لافارين باش العجينه ما تلصقش، ونحلها من قبل ما نعقبها في لاماشين. واللي ما تكونش عندها لاماشين عليها وعلى الحلال تحلها برك فقط رقيقه، مي مش رقيقه خلاص كيما الورقه نتاع البقلاوه. واحد تخليها هكاك واحد 2 سنتيمتر ولا مش 2 سنتيمتر 1 سنتيمتر هكيك. ولا عندها لا ماشين تحلها حتى ل2 فقط، باسكو كنت تحلها لل1 رايحه تجيك فينا خلاص. فوالا دركا راح نعقدها. هنايا راهي في السيس. فوالا راح نزيد نعاود نطبقها ونعاود نحلها. دوك راح نزيد نعقدها في السيس. فوالا دوك نزيد نعقدها في 5 ل4 3 حتى نوصل ل2. يعني طريقة سهلة. يعني تجي خفيفة بزاف وكل واحد كيف يحب يحشيها. فوالا نزيد في 2. فوالا هاي ليك. ولازم هكا تكون طويله باش دير عينك ميزانك على حساب الاستيكه نتاعك باش تشكليهم براحتك. انا راح نبدا نقص لي بوند هكا، نحي هذا الزايد اللي على الطرف. فوالا ونبدا نشكل. لابوند نتاعك ديرها حوالي 2 سنتيم. فوالا ما تكون رقيقه ما تكون خشينه. فوالا دوك راح نهز لابوند ونشكلها في السيكه هكا ونلوي. منلويهاش فوق بعض، نحاول نخلي لي سباس بين كل دوره. فوالا
وهنايا على فان تقدري تلصقيها بالماء ولا بالبلون دوف فقط. فوالا يعني طريقه سهله وما تطلبش ليه ديريها. جو دير ميم تسخفي عليها فيه ديك الليله تقدري توجدي. نزيد واحده خلاف وتجي يعني عندها قرمشه. تقدروا ميم لا غولات تكون سامبل ماشي كم درجه، ولا تقدروا ديروا ديكاري وتبرموهم طول. فوالا نزيد واحده معاكم خلاف. كما قلت لكم بين كل دوره ودوره تخليو لي سباس باش هذوك لي سيغا يجيوكم مليح. فوالا نزيد نلصقها. فوالا حتى نكمل كامل العجينه. دوكا حباتي انا نكمل كامل الحبات باش نروحو نقليوهم. فوالا لي سيغار بعد ما شكلتهم كامل. فوالا هام ليك. فوالا دوكا نروحو مباشره نقليوهم، ما نخليوهم يريحوا ما والو. فوالا ديريكتومون للقلي. البنات راح نقليو لي سيغار. هنا جبت كاسرونه حطيت فيها الزيت ديجا كاو بدا يسخن. فوالا البريفيرونس لازم تكون حاجه غامقه وتكثروا فيها الزيت. وانا عندي اون اسيت حطيت فوقها البابي ابسوربون. فوالا دوك راح نبدا نقلي الحبات. نبدا اللي بديت بهم من الاولين. فوالا شوفوا كيف بداو يديروا فقاعات. انا زيدت واحده خلاف.
دائما تحطوهم مع جهة الغلقة باش يحكموا. دوكا هنايا طابت لي، راح نحيها حمارات. دو بريفيرونس تخليوهم دوغي. نشوف الاخرى. نحمرها مليح ومن طون نزيد واحدة خلاف. نحي هذه شويه تحلت. نطيبوهم بلا فاصون هذه. جوست ياخذوا لا كولور دوغي وتنحيوهم. ديك حبيبتي انا نكمل نطيب كامل ليسيكا ونروحو كي نفضهم نروحو نديرو الحشو تاعهم. دوك حبيباتي راح نحضروا الحشو نتاع ليسيكار اللي حضرناهم. بون كل واحد بما يحب يفرسم، تقدروا ديروا لاموس نتاع الجوزيه ولا ديروا لهم حشو بالكاوكاو وكاكابيج والكوفريت كيما تحبوا، ولا بالكريمه. انا راح نديرهم بالكريمه خير. عندي هنايا الكريمه ما راحش نديرها بالبيض، راح ندير كريم باتيسير بصح بلا بيض. هنايا عندي 3 ملاعق كبار مايزينا، وعندي 4 ملاعق كبار السكر، وهنايا عندي فانيليا باش نكهها. راح نحط لا مايزينا و200 غرام تاع حليب. راح نزيد نحط السكر، راح نحط الفانيليا باش نكه هذيك الكريمه ونخلطهم. نجيب من الاحسن نحركوهم هكا بيان حتى يذوب لنا كلشي الاخر. باش ما درناش هذيك التكتلات. فوالا ودوك راح نحطها فوق النار جوست ما تحكم روحها ونحيها. ها هي البنات الكريمه بعد ما طابت. فوالا زدت لها ملعقه زبده. دوكا راح نفرغها في البول، نحطها دو كوتي تبرد. فوالا en même temps تبرد راح نطلع 100 غرام نتاع شونتي. فوالا
دوك نحطها تبرد، نغلفها باش ما ديرليش لاكروت من الفوق، ونحطها في الفريغو. دركا هنايا بعد ما طلعت لي لا شونتي قاعده نضيف لها لا كريم باتيسير ونضرب، ما نحطهاش على دفعه واحده، نحط بشويه ونضرب. فوالا القوام اللي تحصلنا عليه كريمي. دوك انا راح ننزل لا كريم هذه نحطها في السلادي، نحطها في الفريغو تبرد لي. اون ميم طون انا نعسل لي سيجار. فوالا شوفوا القوام نتاعها. فوالا بعد ما طابوا لي سيجار ما نحيتهمش انا وهما سخان، دو بريفيرونس نحيوهم كي يبردوا، باسكو كنت نحيوهم هما سخان راح يتكسروا لكم. فوالا جاو حميمرين ومبسين ويتقرمشوا. فوالا اون ميم طون قاعده نسخن في العسيله باش نعسلهم. كي يكونوا هادو باردين العسيله لازم تكون سخونه، فوالا باش تحكم فيهم هذيك العسل. نروح معاهم غير بالسياسه. فوالا كما قلت لكم تفرسيوهم بواش تحبوا، اختياري. انا فضلت الكريمه باسكو تجي خفيفه، ميم هما يجيو خفاف ما يجيوش يقهموا، سورتو مع اتاي ولا سورتو دوك الشتاء العبد يحب يسهر مع لي فيلم ولا. هذه تم توجدي لها الكريمه وتحطيها. دوك فوالا سخنت العسيله باسكو هادو باردين. فوالا دوك نبدا نعسل. فوالا ونحطهم هنا يقطروا. من بعد كنشفوا لكم ولا تقدروا تعاودوا تحطوا عليهم من الفوق العسل. وتاني حبيت نقول لكم ملاحظه باللي هيك تقدروا هكا تعسلوهم وتخبيوهم، ما راح يصرى لهم والو، يقعدوا تبقى نفس القرمشه ما تروح ما تجي. صوف لا كريم ما تحطوهاش، تقدروا ديروها لا ديرنيير مينوت كي تعودوا رايحين تبريزونطيو لو غاتو نتاعكم، تقدروا ديروها تحطوا تعمروا المخاخ نتاعكم هكا باش هذاك باش هذوك المخاخ نتاعكم ما يتنداوش، يبقاو دائما مقرمشين. وتاني كي تحبوا باغ اكزومبل كميه كبيره تعاودوا تخيروا الكيل برك يكون كبير. باغ اكزومبل عندك كونتيتي كبيره ديري باغ اكزومبل بان بول، ديري الكيله نتاعك بان بول. انا جوست درت البغام كان صغير
وانتي على حساب لا كونتيتي اللي حابتها. دوك حبيباتي انا نكمل نعسلهم. دوك البنات بعد ما عسلت كامل لي سيجار انا خليتهم يقطروا. انا راح نجيب اون بوش دو تاع، راح نعمرها بالكريمه اللي درتها. انا كما قلت لكم اذا ما تحتاجوهمش هذاك النهار تقدروا تخليو هذيك الكريمه تحضروها في نفس اليوم اللي تحتاجوا هذه الحلوى. نحطها كامل في لابوش. نجيب المقص. دوك راح نبدا نعمر في السيجار. وانتوما والحشوه اللي تحبوا ديروها، ما تقدروش ما ديروش، تقدروا ما ديروش هذه فقط. كان عدة حشوات مي هندي بوكو بلوس تجي خفيفه وبنينه. دوك حبيباتي انا نكمل نعمر المخاخ نتاعي. وهذه هي الوصفه نتاعنا لنهار اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. درنا المخاخ بلا كريم باتيسيا، ان شاء الله تجربوها وتنشفوا فيها. وما تنساوش تبعتوا لي تطبيقاتكم على صفحتي في الفيسبوك ولا لاباج فيسبوك ولا الانستغرام لا باتيسري دميا سكيكدا. واذا عندكم اي ملاحظات ولا خليوا لي في التعليقات. وما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا رنة الجرس، وبالطبع ما تنساوش ديروا لي لايك وتبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي نتاعكم لا فامي اكسيتيرا. وانا نخليكم على خير ان شاء الله لوصفه جديده، والسلام عليكم.